صباح الخير الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير ومرحبا بكم كما العاده على القناه ديالي. اليوم نهار جديد، عرفت راسي عطلت عليكم بزاف، ولكن سمحوا لي والله الا كانوا عندي شي ظروف، كنت مشغوله، كانوا عندي مواعيد مهمه، تشغلت زائد الحراره، فما كانش كيبقى لي الوقت باش نصور. المهم وعندي واحد الروينه غادي تكون عندي قريب ان شاء الله، ما غاديش نهضر عليها دابا لانني غادي نصور لكم كلشي. ديكو ما كيدركنيش الوقت نهائيا البنات. اليوم فقط يعني مستعده انني نبارطاجي معكم لا جورني ديالي، وكنتمنى ان لا فيديو تعجبكم كما العاده وتزيدوا تشجعوني اكثر. دونك دابا انا يلاه غنفطر البنات. غادي نتقاسم معكم الفطور ديالي سامبل كما العاده. هنا قهوه وحليب سخونه مزيان البنات، طيبتها مزيان. وهنايا خديت الطوست ودوزته في لا ماشين ديال البانيني شويه، غير بدا كيتقرمش، ودهنته بالفرomاج بلون فيه نوا د كوكو هذاك ديال ليدل، ممكن فرomاج الشوكولا بلوتو، ممكن تستعملوا اي شوكولا عزيز عليكم. و لي غونديل ديال البنان، اللي ما عمرها ما جربات الشوكولا مع البنان في الطوست اولا غير يعني اي خبز عندكم تحمروا شويه وديروا له هاد القضيه هادي، كيجي واعر البنات، واعر بزاف. اليوم صبحت مشهيه، دونك هذه هي الماكله ديالي، غناخذ غير وحيده مع الحراره ان شاء الله. غادي نبارطاجي معكم لا جورني ديالي، وغادي نتقاسم معكم الطريقه اللي كننظف بها الفرش ديال المكياج. هذا الفيديو هذا كنت صورته قبل، مي بعض الاخوات كانوا طلبوه ليا، فغادي ندخلو لكم في لا فيديو ديال اليوم. غادي نبارطاجي معكم الروتين ديالي ان شاء الله. غادي ندير لي سوان اليديه والرجليه، وكذلك غادي نوريكم واحد لي برودوي توصلت بهم من عند واحد الماركه هنا في فرنسا، غادي نوريهم لكم ان شاء الله. دونك بقاو معايا ونهاركم مبروك ان شاء الله. موناليا بيان سور، من البارح وانا كنسمع الاغنيه جديده تسعد المجرد. قولوا لي كيفاش جاتكم البنات. هنا تلبيه طلب بعض الاخوات، غادي نوريكم الطريقه ديال غسل الفرش. انا كنستعمل هذا الكادجيت هذا ديال السيليكون، هذا ديال سيغما، ولكن راه ممكن تلقاوه فاسيلمون في لي سيت شينوا، ما غاليش بزاف، افيكاس وما كيطيرش لكمش لي بوال ديال الفرش. غنخليكم مع الفيديو فراها كتوضح راسها براسها.
وصافي هذه هي النتيجه النهائيه. كنحطهم في البالكون فوق واحد الفوطه ضروري باش كينشفوا مزيان. كنخليهم العشيه كامله كيتسقطروا من داك الماء وحتى كينشفوا، عاد كندخلهم. وكما كتشوفوا الطريقه جد سهله، ممكن تستعملوا اي صابون عندكم في الدار، ماشي بالضروري برودوي خاص بالفرش. انا جيت عاوتاني البنات، مهم من بعد ما فطرت بارطاجيت معكم الفطور ديالي. بديت كنقضي الشغل. اول حاجه درتها اليوم قررت انني ندير لي سوان. درت واحد الماسك ديال التيسيو لوجهي، خليته غسلت المعينات وبديت كنجمع. غادي يبانوا لكم الهيها الحوايج، ماشي الحوايج، الفوطات وداك القلوعه ديال بيت النعاس مصبنين. المهم طويتهم، انا ما كنحملش الطي البنات. ما عرفتش واش نتوما بحالي، ماشي حاجه سميتها الطي كنكرهها. ابخي استغليت الوقت مع هاد الحراره هادي، دوشت. راه غيبان لكم شعري راه بدا كينشف هنايا، راه غادي نسلكو، غادي نمشطو وغادي ندير له شويه السيروم. بالنسبه لشعري تقريبا هذا الشهر كامل البنات كنت كنبوكليه. كما قلت لكم كيعجبني نخلي شعري انا طبيعي مبوكل، ولكن راه كياكل العصا. علاش؟ حيت انا ما كنمشطش شعري فاش تنغسلو، كيخصني نمشطو قبل. فاش كتبوكليه النهار الاول النهار الثاني كيكون زوين، ولكن كيولي نشف وكيولي بواحد الطريقه، كيولي فيه داك لي فريزوتي بارتو. ومن التحت كيجيب الله بنادم كيجيب ليه الله راه عندي لي بوينت وما ماشي لي بوينت، يعني افورس انه بداك البوكلاج كينشف ليا من التحت بزاف. غادي نوريكم واحد الزيت اللي كنبقى نستعملو دائما ملي كيوقع لي هذا المشكل. ودرت لي سوان اليديه، غادي نوريكم لي سوان اللي استعملت. وجهي من مور الكوماج درت له غير مرطب، ما درت له حتى شي حاجه، خليته يرتاح. وكما قلت لكم درت لي سوان اليدي ورجلي قديتهم، ودرت هذا اللوين هذا غادي نوريكم لا ريفيرونس ديالو. وصافي هذا مكان. وهنايا البنات غادي نوريكم لي سوان اللي استعملت يديا ورجليا. اول حاجه بالنسبه للرجلين اللي غادي ننصحكم بها بزاف بزاف بزاف، وكنسطر عليها 3 المرات، هي هاد الحكاكه من عند بابيليس. القصه ديالي مع هاد الحكاكه، واحد العام البنات كانوا رجليا ولاو حالتهم القدم ديال رجليا، تراكمات ليا ديك القشره، كنت كنمشي حفيانه والكحوليه، ولاو حالتهم ما بقيتش قادره كنوقف. مشيت للسوبر مارشي كنقلب على شي برودوي ولا شي حاجه زعما اللي تعتقني، لحقاش الحكاكه ما كانتش كتحيد ليا داكشي ورجليا كيبقاو حرشين. لقيت هذه بشي 5 ولا 6 اورو، قلت نجربها. والصراحه البنات ما ندمتش على ديك 6 اورو لانها خرجت واعره. 4 سنين دابا وانا كنستعملها. واخا تكون عندك القشره متراكمه ديال ما عرفت شحال من عام، ممكن تستعمليها على عده مرات، يعني تستعمليها على 3 ولا 4 فوا، ولكن النتيجه راها خياليه. دونك انا استعملتها اليوم. غير هي واحد الحاجه ضروري البنات، رجليكم يكونوا فازقين، يا اما ديروا شي جل دوش اولا صابون والماء ورجليكم يكونوا بيان مويي، حيت الا كانت ناشفه واستعملتوا هاد الحكاكه هذه راها كتجرح، يعني تقدر تطير لكم كاريمون الجلده. فانا كنوميديفي رجليا مزيان بالماء وبشي جل دوش، ومن بعد كتحكوا بهاد الجهه الغليظه هذه راها اون غابوز دايره بحال الحكاكه ديال المطيشه كتحك مزيان، ديك الجلده اللي كطير الخايبه كتدخل هنا. من بعد كتغسلوها، يعني كتنفضوها كتغسلوها ما كيبقى والو. فاش ملي كتساليو هاد المرحله هذه كتحكوا بهاد الجهه اللي حتى هي حرشه، ولكن ماشي قاصحه بحال هذه هي اللي كتليسي لكم لابو. الرجيلات كيخرجوا كيشعلوا البنات. ومن بعد صافي كدهنوا اون كريم رجليكم. انا كنستعمل ديال اليدين، هذه ديال ايفغوشي، وكديروا التقشرات وكتخليو رجليكم هكاك، ما تمشيوش حفيانين. الرجلين كيوليو حمرين ورطبين وغزالين البنات، كيوليو ليس. زعما هذه عن تجربه، راني 4 سنين وانا كنستعملها وما غاديش نبدلها. كاينين دي ماشين، كاينين الحكاكات غاليين في الثمن، كاينين قل في الثمن. المهم انا جربت بزاف وقلت لكم دابا 4 سنين ما بدلتهاش لانها كتعجبني بزاف. وكنت شريت الوحده اللوستي وعطيتها لها حتى هي عجباتها. يقدروا يكونوا بدلوا لومبالاج مؤخرا. المهم هي ديال لا مارك بابيليس، غتلقاوها في لي غروند سيرفاس، في البلاصه اللي كيكونوا فيها هكا لي برودوي ديال اليدين. فوالا هذه بالنسبه للحكاكه. كما قلت لكم حكيت رجليا ونقيتهم ودرت لهم هذا الكوماج هذا. الا عقلتوا البنات هذا الكوماج كنت شريته من لي سولد في السيت ديال ايفغوشي، وندمت لي ما خديتش واحد اخر لانه كانوا دايرين له غير 2 اورو. صراحه زوين بزاف، كيغومي وكيخلي الرجلين رطيبين والريحه فيه واعره. دونك هذا سيغمون غادي نعاود نشري لان الثمن ديالو جد مناسب. اصلا لي برودوي ديال ايفغوشي كو سوسوا ديال اليدين ولا ديال الرجلين
عمرني لقيت فيهم شي مشكل، يعني ليفيكاسيتي كاينه. دونك استعملت هذا. ولا كريم اللي درت كما قلت لكم ما عنديش اون كريم ديال رجلين سبيسيالمون، كنستعمل هذه راه زوينه ديال لاغنيكا، كلشي كيعرفها ديال ايف روشي. هي اللي استعملت الرجليه ودرت قشرات هذوك اللي ميبه مع دابا الحال سخون وصافي. راني هما اللي لابسه دابا في رجليه نخليهم يرطابوا. انا من النوع اللي كنبقى حفيانه في الدار ولا كندير التقاشر، انا دائما كنكون لابسه التقاشر. بالنسبه ليديا البنات كنغسلهم بهذا ديال غوجي غالي، راه فايته وريتو لكم. سي ان جيل بوريفيون ما اي اونغل، فيه الريحه زوينه بزاف، هو اللي كنستعملو للضفاري واليديه. وهذه هي الكريم اللي كنرطب بها يدي حتى هي من عند غوجي غالي. البنات اللي كيسولوني على هذه الماركه وبغيتو تيستيو، هذه راه كتباع في لي فارماسي، لي بارا فارماسي، وفي اسبانيا راها معروفه بزاف. و اللي بغات ننصحها لاغام اللي كتعجبني انا بزاف هي ديال الفيغي، فيه الريحه فنه البنات ديال الكرموس، ما تخيلوش شحال زوينه. عندي لو لي بور لو كور، هذا الكريم ديال اليدين، عندي الريحه ديال الفيغي واعره بزاف. يعني الا بغيتو تجربوها كنصحكم بهذه اللي في هذا اللون، في هذا الغوز ديال فلور دو فيغي. دونك هذه باش دهنت يديا. بالنسبه لي سوان ديال الظفار بحد ذاتهم، يعني حاولت انني نبردهم شويه. هذا الزيت هذا راني حرقته اليوم ملي جيت نصور تهرق ليا فوق الكرسي. هذا ديال ايف روشي، راكم عقلتوا عليه، كنت شريته وريته لكم في واحد لو اول اشا ديال ايف روشي. هذا فيه زيت الخروع، فيه بزاف ديال الزيوت وراه زوين بزاف. الا لاحظتوا البنات دوك اللحيمات اللي كيخرجوا لينا هنا راه ما عنديش تقريبا، واحد الايامات كنت كنتشكى منهم بزاف، والصراحه كيحيدهم وكيرطب لكم الظفار ديالكم وكيقصحهم وكيطولهم. يعني هذا لا لقيتوه كنصحكم به. مره كنستعمل هذا، مره كنستعمل هذا الكريم من عند نوسيبي، فيها نوا د كوكو، حتى هي غزاله البنات. غنوريها لكم كي دايره في الغوز، فيها الريحه فنه، وحتى هي كترطب ليا لي زونغل ديالي وكنحس بها، يعني كتقصحهم وكتغديهم. قبل الصباغه استعملت هذا اللي كيقصح الظفار، هذا ضروري يكون عندكم. المهم انا مؤخرا كنحاول نهتم بهم، لان دازت واحد الفتره ما كانوش كيعجبوني ظفاري بزاف، دابا مابقاوش الحمد لله كيتهرسوا ليا، كنتسناهم غير يتقادوا في الطول وان شاء الله نزيد نقادهم مزيان. دونك درت هذا. بالنسبه للالوان كنت حايره بين هادو بربعه، يعني تشهيت شي لون في هادو تقريبا نفس الالوان. وهذا اللون هذا اللي كان عجبكم واحد النهار بزاف ديال البنات، هذا راه ديال ليدل البنات، وانا درت هذا ديال ليدل، وبغيت نوريهم لكم اكسبري هادو بجوج ديال ليدل، ولكن هاد الماركه زايده شويه على هذه في الكاليتي ديالها. هذه المشكل كنلقاهم دائما طاروا بها، ما كنلقاش اللوينات زوينين، ف اغلبيه الوقت كنلقى هذه ديال سيون. مي لا لقيتو هذه البنات اللي مكتوبه فيها جيل لايك، هذه راه زوينه بزاف. هذه كتكون شي مرات ملي كيديروها في الكاتالوج، ما كتكونش دائما. سينو هذا هو اللوين اللي درت، قولوا لي كيفاش جاكم البنات، واش زوين ولا لا. وصافي هادو هما لي سوان اللي درت. قبل ما ننسى غادي نوض نوريكم الزيت اللي كنستعمل لشعري بالنسبه لي بوينت، وصافي من بعد غادي نمشي باش نقاد الغدا ديالي، وتكملوا معايا النهار ان شاء الله، غادي نصور لكم كلشي. دونك بالنسبه للزيت البنات اللي قلت لكم عليه هو هذا من عند نيوكس، غادي نحاول نبعدو باش ما تجيش، باش البنات اللي بغاو يسكانيو. هذا راه فايته هضرت لكم عليها البنات وكنت نسيتو، كنت حاطاه في واحد لو بلاطو مع الروايح، والبارح بغيت نكوموندي واحد الزيت في واحد السيت، وانا نقلب ولقيتو دابا هو اللي رجعت كنستعمل لي بوينت. هاد الزيت ديال نيوكس البنات راه كيصلح لو كور، كيصلح للشعر، كيصلح للوجه، بزاف ديال الحوايج، والمنافع ديالو كثيره. انا الصراحه كيعطيني نتيجه دغيا في شعري. الريحه فيه ديال العسل غزاله، يعني لقيتو هاد لاكام غير خذوها. جو بونس كيتباع في المغرب في لي غروند بارا فارماسي، وكاينه قريعه صغار من هذه فيها غير 30 ام، هذه راه فيها 30، كاينه هذه فيها 50 وكاينه 30، يعني الا بغيتو غير تجربوها. دونك هذا هو البرودوي اللي كنستعمل دابا، كما قلت لكم مع البوكلاج شعري من تحت نشف، و فوالا. دونك كان جو بونس غادي نصبغ شعري، الا صبغتو راه غادي نقولها لكم، لحقاش جو بونس نقدر نخرج في عشيه الا بقى لي الوقت، نمشي نشري شي صباغه ما عرفتش. المهم اللي درتها اليوم ان شاء الله غادي نصورها لكم. فوالا. وهنايا بالنسبه للغدا البنات غادي ندير غير قطيبات ديال الدجاج. اكتشفت انني ما عنديش الخبز، مي عندي البان ديال الطوست، غادي ندوزو في لاماشين ديال البانيني. دونك غندير شي حاجه خفيفه، ودرت شويه ديال زعلوكه وتكتوكه. دونك هنايا قطعت الدجاج وغادي نزيد عليه الثومه، هكا
ثومه غبره. وهاد هاد العطريه اللي فايته هضرت عليها ديال دوكرو ميلونج مالا ماروكان. هاد العطريه هذه مغربيه كتباع في المحلات التجاريه، راها زوينه بزاف، راها دايره بحال العطريه اللي كتكون عند الجزار البنات. المهم كتجي زوينه في لي باربيك وفي هادشي ديال الشوا، وشويه ديال الملح وزيت العود، وغاديه نقليهم في لا ماشين ديال البانيني. شنو بغيت نقول لكم البنات، راني كنصور ومزيره لحقاش بديت كنخوي الكوزينه، كنحيد الحوايج اللي ما عنديش بهم غرض، غادي نهبطهم من لاكاب لتحت، وكذلك الحوايج اللي ما كنستعملش نهائيا غادي نقص شويه ديال الربله عندي هنايا، حيت غادي نبدا الاصلاحات كما قلت لكم. واخيرا اخيرا اخيرا شريت كوزينه، دونك ان شاء الله غادي نتوصل بها غدا. والفيديو الجاي غادي نحاول يعني نبدا نبارطاجي معكم البدايه ديال الاصلاحات. ما غاديش ندير كل شيء في دقه واحده البنات، يقدر من بين فيديو ما غاديش ندير يعني الفيديوهات متابعين، لانني اولا غادي نصبغ الحيط ديال الكوزينه، وثانيا عاد غيجي التركاب ديال البلاكارات، وغادي نبدل ليفيي، واصلا بدا كيتخنق ليا غير البارح. مي دابا غنضطر انني نصايبو، عيطت لهم باش يجيو يصايبوه يعني لما نركب الكوزينه جديده. فوالا دونك غادي نطيب الغدا ديالي ونتلاقاو من بعد. كذلك غادي ندير فيه الاعشاب المنسبه، ممكن تستعملوا قزبر المعدنوس اللي عندكم في الدار. المهم غادي نخلطو ونخليه شويه مرقد عاد باش غادي نشويهم. صافي ها هما لي بروشيط ديالي كيطيبوا. المهم بيد ما يوجدوا لي لي بروشيط البنات، فكرت نوريكم هاد الاكياس هادو، الاكياس ديال التخزين، واللي بطبيعه الحال خديتهم من اكسيون. خديتهم هذه مده البنات ونسيت ما وريتهمش لكم. هما اكياس دايرين بحال الشكل هذا، راه تيوقفوا بحال القريعات، ويعني محكمين الاغلاق. كديروا فيهم هكا الاعشاب، ديروا فيهم العطريات، ديروا فيهم الروز، ديروا فيهم المهم ديك الحوايج اللي كيبقاو لكم ما بغيتوش ديروهم في القراعه الا ما عندكمش ليسباس في الكوزينه. بحال دابا هذا اللوز مطحون وجدته وكنبقى ليا، دونك درتو هنا. والله الا البنات كيحافظوا على الحاجه مزيان وايكونوميك، يعني البلاصه ما كيشدولكش بزاف. انا عجبوني بزاف. هادو كانوا دايرين البنات ان اورو ولا اقل من ان اورو، فيها 6. وقلت غادي نجربهم، اللي عجبوني غادي نشري منهم ستوك ونخليهم عندي. بحال دابا هذا دايره فيه الاعشاب المنسمه، هذا دايره فيه ورقه سيدنا موسى، هذا دايره فيها الزعتر، وهذا الاعشاب المنسمه، وواحد يمكن شنو كنسميوه، الرند، لا ما عقلتش شنو سميتو بالعربيه. المهم هادو راهم زوينين البنات. غادي نوريكم وحده باقا ليا يعني باقا ما دايره فيها حتى شي حاجه، دايره بحال هكا. علاش نقدر نخدم بيد وحده. تيتسدوا مزيان، فيهم واحد اللعيبه هنايا تيتسدوا، ما تيدخلش ليهم الهواء نهائيا. ولتحت عندهم هادي راهم تيوقفوا كما شفتوا هكا. صراحه عجبوني بزاف، الثمن ديالهم جد مناسب، يعني لقيتهم في اكسيون طيروا بهم. وهذا هو غدايا البنات ديال نهار اليوم. كما شفتوا قديت معكم لي بروشيط ديال الدجاج بالعطريه مغربيه. وهنا درت غير الطوست، درتو دوزتو شويه في لا ماشين ديال البانيني. وهنا ياغورت الديسير، وهنا زعلوكه، هنا شويه ديال الزيتون والخيار مقطع، وهنايا تكتوكه. هاد التكتوكه هذه البنات ما كنديرش فيها مطيشه، كندير فيها غير شويه ديال المركز الطماطم، وكنشحر اللوينات ديال الفلفله هذيك اللي كتكون غليظه، كتجي حلوه وكتجي روعه مشرمله مزيان. تقدروا ديروا فيها الحار وصافي لا بواسون. هذا هو الغدا ديال اليوم البنات. كنتمنى انهم يعطيكم افكار. انا الاغلبيه ديال الاوقات ما كنتغداش بوحديتي، يعني قليل ملي كيكون امير راني كندير غدا على حقه وطريقه. سينو راكم عارفين اني كنمشي غير الحاجه السهله. واليوم تشهيت خصوصا الزعيليكه والتكيتيكه. ضحكوش عليا البنات. غادي نعاود لكم واحد ماشي واحد طريفه، واحد لانيكدوت. ملي كنت صغيره ما تخيلوش شحال كنحماق على فلفله والدنجال والخضره مشويه، كيعجبني هادشي بزاف. وملي كنت صغيره انا باقا كنعقل فاش كانوا كيسولوني بشكون بغيتي تزوجي ولا بمن بغيتي تزوجي، يعني المهنه ديالو. البنات كيقولوا بوليسي، جاردامي، جندارم ولا هذا. انا دائما كنقول لهم بغيت نتزوج بخضار. ما تضحكوش عليا البنات، كنقول لهم انا خصني نتزوج بخضار واش بقى ناكل فلفله والدنجال.
المهم هذه غير تفكرتها دابا وصافي، راني كنحماق على زعلوكه وتكتوكه. باقا كنعقل ملي كنت كنمشي للمغرب، هذه ملي كنت اتيديونط، الناس اللي كيعيطوا لي، العائله ديالي عارفني، كيقولوا لي هادشي عندنا ولا هذه، كنقول لهم بشرط ما ديروا لي لا محمر لا مجمر. كيعجبني الدجاج كيعجبني يكون طايب زوين. شي واحد اللي كان كيقاد الدجاج زوين كيعجبني يكون طايب زوين. كنقول لهم بشرط نجي ديروا لي زعلوكه وتكتوكه من هذا المنبر. كنحيي واحد خالتي في طنجه كتصرع زعلوكه، كتصرعها مزيان تتكتوكه، هادشي ديال الشلايض. ففوق ما كنت كنمشي عندها مسكينه كديرها، جداتي كذلك كديرها زوينه، يعني كل واحد الطريقه ديالو، ولكن احسن زعلوكه هي اللي كتكون مشويه، فمشويه وكتكون العطريه ديالها مقومه مزيان. ففي الصيف ولا الشتاء كتعجبني. انا غير نقدر العشاء ولا الغدا ديالي ندير غير زعلوكه وكاس ديال اتاي وخبيز ورجع اللور، يعني باش نقول لكم بشحال كنحماق على زعلوكه وتكتوكه. كاين اللي غتجي غريبه غيقول لك هاد السيده هادي مالها، ولكن كنظن ان المغاربه كاملين كيعجبوهم هاد الاكل المغربيه وشلاضه مغربيه. المهم ما تضحكوش عليا لا الخضار تفكرتها دابا محال واش ننساها دابا. فوالا دونك فوالا هذا هو الغدا ديالي، غادي نتغدى. الا كانت شي حاجه اخرى غادي نبارطاجيها معكم البنات، سينو غادي نرجع باش نسد معكم الفلوق ديال اليوم. وكما العاده الا كانت هذه اول مره ما تنسايش الاشتراك، كذلك تفعيل الجرس، تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، ديروا لايك الى عجباتكم لا فيديو، ما عجباتكمش ديروا ديسلايك، المهم هو لا رياكسيون. وكنقول لكم ا تو تالور. هنايا البنات غير جيت باش نقول لكم، كنت رسلت ميساج لجارتي شوفي لا عندها شويه ديال الخبز، ومسكينه في الوقيته فاش صيفط الميساج كانت في المخبزه، جابت لي باغيطه، راني كليت تقريبا النص ديالها، وجابت لي هاد الدونوتس كيعجبوني بزاف ديال الاوريو البنات، هادو ديال كارفور. مي دابا ما غنلقاش حتى الديسير، ما غاديش نقدر ناكلو، صافي كليت مزيان الصراحه، غادي نخليه تنشربو مع قهوه هاد العشيه. فوالا. ودابا البنات جيت باش نوريكم المشتريات ديال الاكسيون. الصراحه مشيت مره واحده من مورا داك لو ديرني او اللي درت، ما لقيتش شي حاجه. خديت هاد لي سوفير اللي كنت وريتكم في واحد لا فيديو، هكا في الابيض وفيهم الكحل هكا دايرين، فيها 4. الرابعه هي اللي كنت دايره في الفطور، كل وحده بشكلها البنات فاش عجبوني، يعني ماشي نفس الموديل، وزويونين. شوف كي دايرين، هادو كانوا دايرين ميم با ان اورو، راه كاين بزاف ديال الشكيلات، كاينه في الكحل كاينه في الكري. وخديت هادي اللي كديروها في الصفر، اولا هكا بغيتو تنعسوا، البنات اللي كيعجبهم ينعسوا في الظلام، ولا اللي كديروها فوق عينيكم. هذه كانت دايره حتى هي قل من 1 اورو. واهم حاجه اللي خديت البنات هي واحد لي ميغوا، غادي نوريهم لكم لحقاش انا ديجا درتهم في الحيط، وعطيوني الراي ديالكم البنات. انا هذه هي الدخله ديال الدار عندي، يعني دخله صغيره ماشي كبيره كما كتشوفوا. ديك هذه فايتي يمكن وريتها لكم، اللي دايره فيها كندير فيها السوارت مكتوبه فيها هوم. وهنا الدخله ديال الدار، هي عندي الكوزينه البنات، راني ساده لحقاش كاين الروينه. الروينه ديك اللي قلت لكم راه غتكون عندي الروينه في الايام القادمه، غتعرفوا علاش، لان غادي يكونوا شي اصلاحات في الكوزينه وغادي نصور لكم كل شيء. الدخله ديال الدار هي هذه البنات. وهنا دايره داك لو طابي اللي كنت خديت من اكسيون درتو هنايا، والطبيله اللي كنت وريتكم اللي حتى هي من اكسيون. دونك هاد الدخيله هذه 100% اكسيون. كنتمنى ان يبان لكم مزيان لحقاش ما كاينش الدهنه بزاف. دونك الطبيله حطيتها بحال هكا، درت فيها هاد لو طابلو ميغوار، ودرت فيها هاد الفاز هادي ولا ديك اللعيبه اللي كنديروا فيها الشميعه. ما عنديش شمعه صغيره، درت فيها حاليا هاد الوريضات هادو. هنا هاد اليوميه غير حطاها. هاد الكادر هذا كنعلقوا فيه لي كلي، ما عرفتش نحطو خليته غير هنايا. وهنا درت هاد لو تيغوار اللي عندي، هذا ملي كندير اتاي ولا كنحط فيه لي بارفان، فيه داك المجير، حاطه فوقو دابا لي بونبونيير على ما نشوف فين نحطهم. ودرت هاد الجوج ديال لي لونتيرن هنايا. وهنا كما قلت لكم هادو هما الجديد ديال لي ميغوار ديال اكسيون، فيهم نفس الديكور اللي كاينه في ديك الطابي. دابا غادي تحفظوا لي، كيعجبني هذا الموتيف بزاف، الا لقيتو كناخذو. الخطا اللي درته البنات، حيت انا هاد 3 تقيبات كانوا عندي ديجا في الحيط، غادي تلاحظوا بانني ما صابغاش، باقا كنيزيتي واش نصبغ ولا لا، حيت فيكو الدار غير ديال الكرا الصراحه باقا ما عرفتش. مي مؤخرا مهما انني قررت نصلح الكوزينه،
فاش بونس غادي نصبغ حتى هنايا اون اتوندون. هاد التقيبات هادو كنت دايره فيهم 3 ديال لي ميغوار صغيورين في البيض، ولكن ما كانوش جاوني زويونين. دابا ملي لقيت هادو في اكسيون دايرين 5 اورو، كاينه في هاد لو غري وكاينه في الدوري، في الغوز جولد، الدوري ولا الغوز جولد. المهم خديت انا جوج، كان عليا ناخذ 3 لانني قلت يمكن الا درت 3 غيجيو معيقين. شتي كيفاش دايرين كيداير الموديل ديالهم. وهنايا درت هاد لوغلوج اللي كنت وريتكم، راه ما دايريناش الساعه البنات، دابا راه الوحده والزياده. المهم درتها هنايا باش نسد داك التقيبه اللي كاينه تما على ما نصبغ، اولا لا لقيت شي مرايه واحده اخرى نقدر نديرها. قولوا لي نتوما البنات واش 3 المرايات هنايا غيجيو مشارجين ولا لا، غير الديكوراسيون، اولا نخلي هاد لوغلوج هاد الساعه، اولا ندير شي حاجه اخرى. فوالا هذه هي الدخيله ديالي البنات، لو بغيتو تاخذوا فكره سامبل. وهنايا داك لو طابوغي درتو هنا، كنت دايره في بيت نعاس وحيدته، عمرت به هاد الكوان هذا. هو مدرك شويه على هذا الموتيف ديال الطابوغي، مي حطيت فوقو هاد المخده هادي غير باش نعمر هاد الكوان وصافي. دونك فوالا هذه هي الدخيله. خليو لي الراي ديالكم في التعاليق. دابا البنات جا الوقت ديال لي غين دو شوبينغ. انا كنتفرج فيه بزاف، كاينين برامج اخرين كنتفرج فيهم. المهم غين دو شوبينغ كنحاول انني نتفرج فيه دائما. وهنايا درت القهوه ديالي، درت غير ساشي ديال نيسكافي وزدت عليها، خلطتها مع الماء وزدت عليها شويه دوزيت ديال الحليب، حيت كما كتعرفوا ما كنقدرش نشرب قهوه كحله. وهنا هاد الدونوت هادو كيعجبوني بزاف ديال الاوريو، غادي ناكلو. واخا الصراحه تغديت مزيان، دابيتود راه ما تنتغداش بوحديتي، ولكن تشهيت شي حاجه حلوه. بالنسبه للبرودويات اللي توصلت بهم هذا الاسبوع، هما من عند لا مارك نير. هاد الماركه معروفه في فرنسا، كيتباعوا في لي غون سورفاس. المهم ملي كنقول لكم توصلت بها يعني توصلت بهم مجانا البنات، فسواء حاجه شريتها او لا جاتني مجانا الراي ديالي ما كيتغيرش فيها. يعني ماشي اول مره غنتوصل بشي حاجه والحاجه سواء شريتيها او لا توصلتي بها من عند شي حد وهضرتي عليها راكي شهرتي بها. دونك غير باش نحيدوا واحد اللبس في هذا الموضوع، كاين الناس اللي كيقول لك الا غوسو البرودوي غراتويتمون، يعني واخا ما يعجبهاش راه غتقول زوين. بعدا بين قوسين نقول لكم هذه القضيه ما كاينش في لوروب. تعاملت مع بزاف ديال الشركات وبزاف ديال لي زاجونس دي زاتاشي دو بريس، كانت وصلت الايميلات شاك جور في الانستغرام، وما عمر شي ماركه كتفرض عليك. يعني الاغلبيه يمكن وقعت مره ولا جوج مي عندك الحق ترفضي اولا تقبلي، ولكن الاغلبيه الناس هنا كيخدموا يعني بجديه و اي سون اونيت. كيقول لك كنصيفطوا لك البرودوي سواء كنتي غتخلصي عليه او لا غير غادي تيستي وتاخذي البرودوي غراتويتمون او لا افيلياسيون ولا اي نوع من لي بارتناريا، لكن انت حره انك يعجبك داك البرودوي ولا لا. ماشي زعما حيت صيفطوه لك فابور ضروري تقولي راه عجبك. المهم انا سي اونتر بارونتيز بغيت ندير لكم فيديو على هكا الربح من الانستغرام والانترنت والانواع ديال لي بارتناريا. خليوها لي في الكومونتير وان شاء الله ندير لكم اون فيديو، مع انني فايته هضرت في هذا الموضوع في واحد اللايف. دونك هاد نيغ كيديروا لي بوند لي سيغ ديال ليبيلاسيون باش كتحيدوا الشعر من الذات. هادو كنت جربت الماركه ديالهم نيت هادي شحال. كان عندي واحد الغولون بحال واحد الماكينه صغيره كتعمر وكتسخنوها وكتحيدوا بها، ما كانتش كتحيد ليا. هذيك كانت ديال الحجبان وديال لي ليفر. هنا صيفطوا ليا هاد الباكيه فيها 10 ديال لي بوند سيغ فخواد، هذه خاصه بالوجه. بو سونسيبل سيغ سون بارفان، ما فيهاش الريحه. هذه كتصلح الدوفي والسورسيل، الحجبان والدوفي، كاتبين الافيكاسيتي بروفي. المهم فيها الحليب ديال لابريكو. غادي نجربها ان شاء الله. انا وجهي كنحيد فيه غير الدوفي يعني لي ليفر صافي والحجبان، ما كنحيدش، ما عنديش الشعر في بلاصه اخرى. دونك جو في لا تيستي سا طون بيان. وهذه فيها 20 ديال لي بوند، هذه خاصه بالرجلين، بجوج باردين البنات، بثلاثه الباردين يعني ما كتسخنوا ما حتى شي حاجه. فيها لي زوتوكولون كتلصقوهم كتسخنوهم شويه بيديكم وكطيروها. هذه ultra rapide, plus besoin de frotter sur les poils très courts. هذه ديال لا سخيز، هذه ديال الرجلين. حتى دابا راهم كابرين ليا شويه البنات، غادي نحيدهم بهم
وهذه خاصه بالمايو ولي زيسيل. لي زيسيل نستعملها، المايو جو بونس با، لان ديك البلاصه كتكون حساسه وجي با لابيتود يعني من غير الا مشيت لعند ليستيزيسيان، مي الاغلبيه ديال الوقت كنستعمل الغازوار يوترا رابيد. صراحه الا ما ضرونيش نقدر نجرب حتى المايو. plus besoin de frotter, efficace même sur poil court، يعني واخا يكونوا لي بوال قصارين. هذه من الحليب ديال الكوكو، وهذه فيها 16 بوند. هادو راهم كيتباعوا في كاع لي غروند سيرفاس هنا في فرنسا. ما عرفتش واش كاينه في المغرب هاد نيغ، جو سي با. المهم غادي نتيستيهم ان شاء الله. غادي درت شي فيديو ديال توب وفلوب او لا برودوي فيني، غادي نقول لكم رايي الصريح فيهم. فوالا دونك غادي نشرب القهوه ديالي وناكل هاد هاد الاوريو هذا اللي جارتي الصراحه هذه شحال ما شريته، وعندي لا غوسيت باش نصايبو في الدار وما عمرني ما جربتها. هاد المره غندير لي دونوتس في الدار. اول وحده غادي غنجربها وغنديرها لكم فيديو، غنجرب ديال الاوريو. فوالا دونك غادي نشرب القهوه ديالي وان شاء الله غنكمل معكم لا جورني.